لازم تنزل برضو يا ايوب؟ ما انا زهقت من نومة السرير يا عناد. يا ايوب انت لسه عامل عمليه ما بقالكش يومين، يعني المفروض انك لسه في فتره النقاهه. يا حبيبتي عبال ما افوق من فترة النقاهة هيكون عزوز بيه نسي اتفاقه معانا ونروح في ابو نكلة. اتفاق ايه؟ اها، اديك نسيتي. طب فكرني يا ايوب. يا حبيبتي انت مش فاكرة ان الراجل وعدنا انه يدينا 2000 جنيه مقابل تمثيلية الخطوبة اللي عملناها هناك في بيته؟ صحيح، هو اخد فلوسه من اللي ما يتسمى زكي؟ طبعا خدها، لانه راجل محظوظ مش منحوس زيي. اعمل عملية واخد بومبة في 50,000 جنيه منك لله يا تسوقي. دسوقي مين؟ نعم يا ست، اللي خد كليتي من 15 سنة. ايوب، نعم. بس التانية موجودة وشغالة، ها؟ طبعا لازم تكون شغالة، امال يعني ايه اللي شغال؟ وانا في حاجة شغالة؟ انا عارف، اروح بقى للراجل قبل ما يقفل. ربنا يكبر بخاطرك يا ايوب. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. لب ولا اسناني؟ لا لا، لب ولا زنان، انا بسأل بس البوتيك اللي جنبك ده ليه النهارده قافلين بدري كده؟ دول بقالهم 3 أيام قافلين. 3 ايام بحالهم قافلين ليه؟ علمك، تاخد حمص؟ لا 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 شكرا، لا حمص ولا حاجة، أنا متشكر أوي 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 على الناس. مع السلامة. الفول السوداني السخن. مساء الخير يا عمنا. مساء النور يا استاذ. تاخد شويه لب وسوداني؟ إيه حكاية اللب والسودان النهارده؟ هي جوطة؟ ما تزعلش نفسك، انا بعزم عليك وخلاص. اي خدمه؟ عزوز بيه موجود في شقته فوق؟ عزوز بيه خلاص مات؟ لا ما ماتش، سافر النهارده بلاد بره وهيعيش هناك على طول. مين اللي قال لك كده؟ هو بنفسه قال لي قفلت البوتيك وهاجر وما رجعش هنا تاني. طب وبنته؟ بنته اتجوزت امبارح الدكتور نبيل وما عرفش عنوان سكنهم. جوزة نبيل راحوا ال2000 جنيه. حضرتك هتقول حاجه؟ بقول حسبي الله ونعم الوكيل. هات بقى شوية لب وسودان. خد. خلاص بقى يا ايوب ما تحملش هم. ازاي بس يا عنايات؟ ازاي؟ دول حتى ال2000 جنيه طاروا ورجعت تاني لنقطة الصفر. خلاص ما بقاش حيلتي غير هم ال120 ملطوش اللي باخدهم من المصلحة. انا مش فاهمة انت منحوس كده ليه؟ على فكرة يا عنايات أنا مش منحوس، أنا النحس ذاته. المادة الخام لأكسيد النحس بتستخرج مني أنا. ما تزعلش نفسك، روق بالك بقى، روق. شوفي لي حاجة أتعشى بيها. هو انت ليك نفسي تاكل؟ شفت النحس؟ حاجة كلها من غيظي، عايز آكل. طب تاخد شوية من دول؟ إيه دول؟ لحمة؟ لا، لب وسوداني. سلي روحك بيهم على ما احضر لك العشاء. أنا لسه هقزقز. بسرعة عشان هموت الجوع. سامح، انت ما بتزهقش من قرايه الجرايد؟ ما انت عارفه يا حبيبتي ان انا بحب اقرا الجرايد بالليل والا ما يجيليش نوم. اما انت صحيح عجبك، الناس كلها بتقرا الجرايد الصبح وانت تقرا الجرايد بالليل، ليه؟ يا حبيبتي دي مساله امزجه. زي ما في ناس بتحب تاكل الطبيخ وهو بايت، انا بقى بحب اقرا الجرايد وهي ملدنه. طب بقول لك ايه، يلا قوم علشان نتعشى. لا يا حبيبتي ماليش نفس، كل انت بالهنا والشفا. انا كمان ماليش نفس. ليه كفل الشر؟ من المصايب اللي عمال ايوب اخويا يعملها في نفسه. في واحد عاقل في الدنيا يعمل عمليه ويعرض نفسه للخطر علشان 50,000 جنيه؟ ما انت عارفه اخوك ايوب وتطلعاته، نفسه يبقى غني، نفسه يبقى غني باي شكل ومش مهم عنده الوسيله. تصورش صعب عليا قد ايه لما رحت زرته النهارده في البيت، عمال يتقوى ويتلوى من الالام اللي سببتها له العمليه. وبرضه مش هيحرم، ده اخوك ايوب وانا عارفه. يا خبر اسود. ايه في ايه؟
في خبر هنا لو اخوك ايوب قراه هتبقى مصيبه سودة. طب ما تقرا بسرعه. اسمعي يا ستي. قام احد المواطنين في نيوزيلندا بعمليه انتحاريه جريئه، حيث القى بنفسه من فوق سطح عماره شاهقه الارتفاع، وحين سقط على الارض سليما صفق له المره الذين وقفوا في الشارع مبهورين بما فعله هذا المواطن، حتى انهم تبرعوا له بمبالغ ماليه كبيره دفعوها نظير شجاعته النادره. اخوك ايوب بقى لو قرا الخبر ده مش بعيد نلاقيه بيرمي روحه من فوق البرج. طبعا ده اخويا ايوب وانا عارفاه كويس، ما دام فيها فلوس يبقى ممكن يعملها. برضه ما جاش النهارده كمان؟ وبعدين في الموظف التالف ده؟ هدي نفسك يا سياده المدير. انا لا يمكن اهدى الا لما اشوفه وابهدله. ايه الدوشه اللي هنا دي؟ اهلا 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 ايوب بيه، اهلا وسهلا. قهوه يا صابر الاستاذ ايوب بسرعه. قهوه؟ قهوه ايوه، ايه ما تسمعش؟ لا حاضر حاضر. يلا بسرعه. حاضر. اتفضل يا استاذ ايوب. واقف ليه؟ اشكرك. اهلا وسهلا. طبعا انت عاوز تعرف انا كنت فين اليومين دول. واعرف ليه؟ ده يبقى حتى التطفل مني. لا لا لا، من حقك برضو انك تعرف. في الحقيقة انا كنت الف بعد الشر عليك، الف سلامه ليك. يا ريتني كنت انا. يا ريت. ايه؟ اللي ايه اخبار المدام؟ فاكيها؟ لا فاكهة مين يا راجل؟ خلاص فاكهة دي ما راحت عليها، قاعدة في البيت مش فاهمة حاجة ولا عارفة حاجة ونايمة على ودانها. أنا قصدي على الكتكوتة العروسة الجديدة. قصدك دولي. يا سيدي بقالها يومين غضبانه وقاعده عند امها. ليه كفل الشر؟ انتوا اتحسدتوا يا ولاد. اصلها يا سيدي بتغير قوي عليا وفاكره ان انا بعامل فكيها احسن منها. معقولة يا عدنان؟ لا وقال ايه؟ بعتلي امها النهارده علشان تكلمني في الموضوع ده. كلها ربع ساعه وهتشرف فين؟ يعني الست مدلي جاية عندنا هنا في المصلحة. ايوه يا سيدي. تحب اقوم لك معاها بالواجب؟ ازاي يعني؟ يعني اقول لها قد ايه انت بتحب بنتها، قد ايه بتشكر في بنتها، وانخع بقى نخعتين. ده انا هقول لها كمان انك انت ناوي توزع مكافآت على الموظفين لما ترجع لك دولي. حقيقي حقيقي، يبقى كتر خيرك لو عملت كده. وهي لما تسمع الكلام ده منك وهتبلغ بنتها بالحكايه دي هتعرف قد ايه انا بحبها وترجع لي البيت. انا تحت امرك يا سعاده الباشا. بس يا ريت الكلام ده يكون في عدم وجودي. قال ايه كانك قابلتها يعني بالصدفه وتقول لها الكلام ده من ورايا. انت مش بتقول انها جايه هنا بعد ربع ساعه؟ ايوه. اوكي خلاص، انا بعد ربع ساعه اجي هنا واقابلها وتحت امرك. ايدك. متشكر جدا يا استاذ ايوب. ايدك مش عشان تشكرني، ايدك على 50 جنيه. 50 جنيه؟ 50 جنيه بتوع ايه؟ حق الكلمتين اللي هقولهم في حقك للست ام دولي. حاضر يا سيدي. ادي اخد 50 جنيه معايا. اتفضل. سعاده الباشا اطمن، انا هرجع لك الميه لمجاريها. متشكر قوي ايوب. وبعدين في الجدع اللي اسمه ايوب ده كل شويه يسحب مني فلوس يسحب مني فلوس. وايه حكايه عدنان دي من غير القاب؟ ازيك يا عفاريت؟ وحشتوني. انت ايه حكايتك يا ايوب؟ كل اسبوع تيجي يومين وتغيب الباقي. معلش يا سحس، كنت بعمل عمليه. عملية ايه كفالة الشر؟ كلى بعيد عنك. انهي واحدة اللي بتشتكي منها، اليمين ولا الشمال؟ هما لما جم يفتحوا ما لقوش غير الشمال. الله، طب واليمين؟ اخدها دسوقي ومتهني بيها، بس انا هعرف اجيبها منه ازاي. الشاي يا عنايات. تسلم ايدك يا هويدا. معلش انا اسفة اني جيت لك بدري كده. ما تتصوريش انت نكدتي عليا قد ايه بالخبر اللي قلتهولي ده. امال لما تشوفي ايوب تقولي ايه؟ بوزه شبرين مرسوم على وشه 2 بيخانقوا بعض. طبعا له حق يبقى متعكنن، دول 2000 جنيه وهو في عرض نص جنيه. عشان كده قلت اجي اشوف سامح، يمكن يعرف عنوان الراجل اللي اسمه عزوز ده في البلد اللي سافر لها. طب وهو سافر في انهي بلد؟ احنا عارفين. ولما انتوا مش عارفين سامح هيعرف ازاي؟ يلا بقى منه لله، ده احنا خدمناه برموش عينينا وفي الاخر يضحك علينا وينصب علينا وما يديناش المبلغ اللي وعدنا بيه.
لا وايه المصيبه الاكبر كمان، قفل البوتيك، يعني حتى الشغلانه اللي انتوا فيها طارت. ايوه يا حبيبتي، ما هو الهم لما بيزور الناس بيهجم كده مره واحده، ما بيقولش دستور. اه، وانتوا هتعملوا ايه بقى دلوقتي؟ ابدا، هنعيش بقى على قدنا بالماهيه بتاعت ايوب اللي بيقبضها من المصلحه. معلش يا اختي، وانتي اذا احتجتي اي حاجه انا موجوده. انا فعلا يا هويدا يمكن احتاج لك كده في مشروع ناويه انفذه. مشروع ايه؟ مشروع كده كنت بفكر فيه، لو قدرت انفذه صح هيدخل لنا منه ربح مش بطال. خلاص، يبقى اتكلي على الله ونفذيه، وانا ان شاء الله هساعدك بكل حاجه اقدر عليها. خدي بقى يا اختي اشربي شاي عشان ما يبردش. اتفضلي يا ست هانم، اتفضلي. ده احنا حصلت لنا البركه. شكرا يا صابر. امال البيع المدير فين؟ ده كان لسه موجود دلوقتي حالا، معرفش خرج بره راح فين. اتفضلي حضرتك استريحي استنيه. يا ريت يا صابر تشوفوه لي لحسن عايزاه ضروري. من عينيا يا ست فكيه هانم، دقيقه واحده اخرج واشوفهولك بره. ايه؟ يا ربع ساعه فاتت عن اذنكم. رايح فين تاني بس يا ايوب؟ معاك في اوضه المدير، زمانها وصلت. هي مين دي اللي وصلت؟ انا عارفه يا اختي. الله، انتوا مش ملاحظين يا جماعه الحب المتبادل اللي اصبح فجاه كده بين المدير وايوب؟ وهي دي حاجة مستخبية. سبحان مغير الاحوال. اهلا وسهلا يا ست هانم. اهلا بيك. حضرتك جايه في ميعادك مظبوط. ميعاد ايه؟ شوف يا ست هانم، انا هخش في الموضوع على طول مباشره. والمثل بيقول يا بخت من وفق راسين في الحلال، صح؟ صح. شوف يا ست هانم، انا عايزك تكوني حمامه سلام بين سياده المدير وبين دل مراته. مراته؟ صدقيني يا هانم بيحبها جدا، ملوش سيره طول النهار غير دل يا حبيبتي، دل مراتي، ويتغزل فيها وفي جمالها. كلنا نتلم حوالين نقول له يا سلام يا سعاده البيه، قد كده بتحب دل؟ يقول طبعا، امال انا ليه اتجوزتها على فكيها؟ طلعان خالص يا عدنان. اهلا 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 وسهلا، انه ده كله اهلا اهلا، اتاري المكتب منور. انا اسف يا سعاده البيه ان انت دخلت في موضوع خاص بسيادتك من غير ما تعرف. موضوع ايه؟ موضوع دل مراتك والزعل اللي بينكم. لا ما هي عارفه. ايه اللي بتقوله ده؟ لا صدقيني يا ست هانم، غصب عني يا سعاده البيه، غصب عني. كان لازم اوضح لها قد ايه انت بتحب بنتها، وقد ايه فكيهه دي بالنسبه له يا هانم خلاص ما بيطيقهاش. ولا مال عينك، ما تحط قطره، حط قطره، عندي قطره حلو. ما بيطيقش فكيهه دي ولا يحب يسمع سيرتها. عيني يا عيني. ما صدقهوش. لا صدقيني يا ست هانم. هو بقى ايه؟ يا راجل ده لا مالك انت عينيك فيها حاجه؟ غير عينيك، غير راسك كلها، بتلاقي عارفه كل حاجه. يا ست هانم هو بيتقل شويه، هو طبعه كده. اسمع بقول لك بقى، فكيهه دي بالنسبه له بقت ثلاجه قديمه مرميه في البيت، انما دولي هي الكل في الكل. اتجوزت عليا يا عدنان. ما حصلش يا فكيهه. فكيهه هي ست سيادتك تبقي. انا فكيهه مراته يا استاذ. يستاهل. انا عندي حاجه عايز اعملها، اسيبكم. طيب يا ايوب يا ابن ام ايوب. هو فين؟ انا لازم اشرب من دمه. انجدوني يا عالم، مش هسيبك الا في الاسعاف. اعمل يا سعادة البيت. وانت خليت في عقل، لازم اخرب بيتك. البوليس اتصلوا بالسلب. اوعى شوفوا اي حاجه. هو ايه اللي حصل؟ بعد ما بقوا حبايب بقوا ضراير. سبحان مغير الاحوال. يا لهوي، بتقول رفدك تاني من المصلحة يا أيوب؟ ايوه، بس المره دي رفض مؤبد، رفض بلا رجعه. يا دي المصايب اللي نازلة ترخ على دماغنا زي الشتا يا اخواتي. قفلت من ناحيتين زي الضمنه. اللي مجنني بس هنعيش ازاي ومنين؟ ما تحملش هم، أنا كانت في دماغي فكرة بتدور، مشروع كده وناوية أنفذه. مشروع ايه تاني؟ لا مش هقول لك عليه، لما انفذه هبقى اقول لك. ايوه حاضر. عنايات.
اتفضلي. مش قلتلك هحتاج لك؟ 500 جنيه. مش عارفه اشكرك ازاي يا سامح. على ايه بس يا حبيبتي؟ الاستاذ ايوب اخوكي ومراته ست عنايات، انا بعتبرهم اهلي زي ما هم اهلك بالظبط. ولا انا مش قد المقام؟ ازاي بتقول كده؟ ده انت مقامك بيزيد في نظري يوم بعد يوم. طب يلا بقى روحي ادي الفلوس للست عنايات اللي انت سايباها قاعده بره لوحدها دي. مش هتيجي تسلم عليها؟ لا مفيش داعي، متهيألي ممكن تحرج يعني لما تديها الفلوس وانا موجود. يا ريت تقولي لها ان انا مش هنا خالص. عندك حق، لو سألت عليك هقول ان انت مش هنا. طب يلا روحي لها بقى. انا اذنك يا حبيبي. اتفضلي يا حياتي. اتفضلي الفلوس اهي. متشكره قوي يا هويدا. ما تقوليش كده، ده احنا عيله واحده. بس عايزه اطلب منك حاجه، ما تقوليش لايوب اخويا انك خدتي الفلوس دي مني، يعني بس علشان ما يحسش باي احراج من ناحيتي. بس انا خايفه يا هويدا لحسن تكوني محتاجه الفلوس دي انت وسامح. حتى لو احنا محتاجينها فانتم الاتنين محتاجينهم اكتر مننا. على العموم انا اول ما انفذ المشروع هلملك القرشين وارجعهم لك طوالي. تاخديش في بالك، بس اهم حاجه دلوقتي ان انت تنفذي مشروعك علشان تقدروا تقفوا على رجليكم. كله على الله. على اذنك بقى. ما انت قاعده معايا شويه لغايه لما يرجع سامح ونتعشى سوا. معلش لحسن اتاخرت على ايوب قوي. طيب مع السلامه يا عنايات. الله يسلمك. ايه رايك بقى يا ست عنايات؟ مش عربيه فول محترمه؟ لا واضح يا عم رجب انك اشتغلت فيها بضمير قوي. عيب، ده انا نجار بريمو نمره واحد. ربنا يجعلها قدم السعد عليا انا وايوب ويرزقنا منها الرزق الحلال. امين يا رب. قولي بقى يا عم رجب حسابك كام؟ اقول لك. فول يا عنايات. ايوه فول يا ايوب. ايه غريب عنك؟ ما هو صاحبك، اول مره تسمع عنه. مش مسألة صاحبي ولا أسمع عنه، طول عمرنا بناكل فول، من حبنا فيه قوي هنبيعه، ومين اللي يبيع؟ مراتي تقف في الشارع على عربية فول. الله يا ايوب، ما هي شغلانه شريفه، لا هي عيب ولا هي حرام. وبعدين عندك شغلانه تانية مصدر رزق لينا. لا لكن ما تلكننش، لا لكن ولا ملكنش. انا خلاص فكرت في المشروع ونفذته. طب وجبت تمن عربية الفول منين؟ اتصرفت. اتصرفت ازاي؟ اتصرفت وخلاص يا ايوب، هو تحقيق. شوف يا عنايات، إذا كنت مصر على مشروع بيع الفول ده تقف لوحدك تبيع فول للناس في الشارع، لا. طلباتك. أنا أقف معاكي، أنت تدلقي الفول وأنا أصب الزيت على الفول ونبقى مع بعض. لا يا ايوب، لا تصب زيت ولا حاجه، انت تقعد ترتاح. مش هرتاح، ازاي ارتاح ومراتي واقفه في الشارع تبيع فول للناس؟ الله، افرض واحد غتت واحد دمه تقيل عكسك وضايقك. بص يا بنت الناس، هي كلمه واحده، نقف سوا ونبيع سوا. الفول الطازه اخر لذاذه. السندوتش بربع جنيه، قربي يا هانم قرب يا بيه. 4 سندوتشات فول بسرعه. السندوتشات جاهزه يبقى لها مده اهي. اتفضل. شويه ليمون كمان اهو. عايز كام؟ جنيه. الجنيه اهو. شكرا. ايه ده؟ تعالى تعالى. ايه ده؟ ايه الجنيه الانتيكه ده؟ ماله الجنيه؟ وروني كده ايوب. ايه ده جنيه من بتاع زمان قوي. زمان ولا ما زمانش؟ مش معمول بيه وبيتصرف في السوق؟ بيتصرف يا باشا، بس ايه الشخفطه اللي بالقلم الجاف عليه دي؟ مش عاجبكم؟ خدوا سندوتشات. لا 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 لا، خد سندوتشاتك واتكل على الله، مع الف سلامه. يلا. بياعين اخر الزمن. يعوذ بالله، ماشي برطم وهو مدينا جنيه يعلم بيه ربنا. ما كانش لازم تاخديه منه. يا ايوب يا ايوب، ده رزق وربنا بعته لنا من اولها كده، هنرفض الرزق؟ الفول. قرب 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 قرب. الفول. عايزه حبه فول بجنيه. ايه؟ عايزه حبه فول بجنيه. عايزه حبه فول بجنيه؟ طيب نهارك قشطه يا اختي. فول. طب والله مشروع مش بطال. بدل ما انت قاعد بتضحك كده، اتفضل تعالى معايا على المطبخ عشان نقمع الباميه. من عينيا. الله، هتفضل تضحك كده كتير؟ اصل بصراحه مش متخيل منظر ايوب وهو واقف قدام عربيه الفول وعمال يبيع للناس. ما دام شغلانه شريفه تبقى لا عيب ولا حرام. ما حدش قال يا حبيبتي انها عيب او حرام. انا نفسي جدي ابو امي كان بيسرح بعربيه يد يبيع بسبوسه ولقمه القاضي. خلاص نبقى خالصين. قصدك ايه بقى؟
قصدي لا تعايرني ولا عايرك، الهم طايلني وطايلك. بتضحك على ايه تاني؟ اصلي بصراحه ادفع نص عمري واشوف ايوب وعناياته هم سارحين بالقدره. ورايا على المطبخ. وراكي وراكي. صباحين وحتى يا معلم. ايه يا دنجل؟ ايه صباحين وحته دي؟ الكلام ده تقوله هناك في الحاره على القهوه. اقعد. طب وايه لازمته يا معلم؟ ما كنا قاعدين في القهوه واخر قنيصته. يا قفل، لزوم الشغل الجديد. احنا هنا لا مؤاخذه لازم نقعد في وسط السواح مكان الافرانكا. الشغل اللي جاي على تقيل، والمعامله لا مؤاخذه هتبقى بالدولار. ها اخبار خميس ايه؟ حولوه النهارده على النيابه. شفته وكلمته. وقال لك ايه؟ بيسلم عليك قوي يا معلم برعي. مش مهم السلام، قال لك ايه تاني؟ ما قاليش غير كده يا معلم. ازاي الكلام ده؟ ما قالكش مخبي التمثال فين؟ تمثال ايه؟ التمثال اللي سرقه لنا يا قفل. ما قاليش يا معلم. ازاي الكلام ده؟ ده الراجل اللي طالب التمثال هيعدي عليا بعد يومين يستلم التمثال ويسلمني الفلوس. انا مش عارف ايه سرقه التماثيل اللي جدت علينا دي يا معلم. ما كنا شغالين في سرقه الفلوس والذهب والاشياء كانت معدن. افهم ما تبقاش غبي. التمثال اللي سرقه لنا خميس ده قيمته جامده قوي. ده الراجل عرض علينا $500,000. الظاهر هياخدوه ويهربوه على بلاد بره. $500,000 في حته تمثال؟ حته تمثال دي راس اخناتون يا قفل. قول لي يالا دندو، انت تعرف اخناتون؟ لا يا معلم. ولا انا. بس الراجل ده الظاهر بيشتغل في عصابه كبيره قوي متخصصه في سرقه الاثار. طب ولا عمل ايه دلوقتي يا معلم؟ لازم نعرف من خميس هو مخبي التمثال ده فين. انا عندي فكره يا معلم. ايه؟ نوصل لسعديه مراته ونسالها، جايز يكون خميس قال لها مخبي التمثال فين. تمام، يلا بينا وبسرعه. ما قالكيش ازاي يا سعديه؟ يقول لي ازاي يا معلم؟ والعساكر محوطاه من اليمين ومن الشمال. انت عايزهم يسمعوا ويعرفوا هو مخبي التمثال فين؟ هو قال ايه في النيابه؟ انكر طبعا ان هو اللي سرق التمثال. هما مسكوه عشان له سوابق قبل كده كتيره في سرقه التماثيل. بس المره دي مش هيقدروا يثبتوا عليه حاجه، واكيد هيطلع براءه. عموما انا عملت الواجب وقومت له محامي كبير قوي هيكون بكره عنده في النيابه. تعيش لينا يا معلم. انما يعني انت المره دي ما حطيتش ايدك في جيبك واديتني عرق خميس. انا متفق مع خميس اديله عرقه لما يسلمني التمثال. الست سعديه هتقوم بالواجب وتعرف لنا هو مخبي التمثال فين. وانا مش متاخره يا معلم، بس اياك الاقي فرصه اعرف اتكلم معاه على انفراد واعرف لكم منه كل حاجه. ماشي، واحنا بكره زي دلوقتي هنكون عندك نعرف منك ايه الاخبار. ماشي، يلا بينا يا دنجل. يلا. ما لسه بدري يا معلم. بدري من عمرك يا سعديه، نشوف وشك على خير. مع السلامه. فول المدمس اللي على قلبك يكبس. الفول بالكمون، الفول بزيت الزيتون. اديني 30 سندوتش. 30 سندوتش فول؟ ايوه. عشان ايه؟ عشان افطر، بلاش اغير رأيي يعني. لا، وليه تغيري وليه ما تفطريش وليه؟ خدي يا حبيبتي غيري براحتك وبهات الفاضي. بعد ما اغير رأيي هبقى اجي حسابكم. مع السلامة. عايزة تغيري حاجة؟ لا. بقول لسعادتك ما تقلقش. الليلة دي الأمانة هتكون بايتة في حضني. بقول ايه، هي طيارة سعادتك بكرة الساعة كام؟ 11 مساء؟ حلو أوي، كده يبقى قدامنا وقت. بكرة قبل الساعة 6 الأمانة هتكون عندك. بس بقول لك يا برنس،
تحضر لنا النص ارنب دولارات زي ما اتفقنا. ماشي، في الميعاد. مع الف سلامه. بالسلامه يا برنس. الحق يا معلم مرعد، الحق. ايه مالك يا دنجل؟ تعالى اقعد. ايه في ايه مالك؟ اخد نفسي وبقولك. ما تتكلم وتخلصنا. وانا جاي لك على هنا كانوا ماشيين ورايا. هما مين دول يا؟ المخبرين. ايه ده؟ مخبرين مباحث؟ ايوه، قاطريني من ساعه ما نزلت من البيت لحد ما جيت هنا. انت متاكد يا واد انهم مخبرين مباحث؟ عيب يا معلم، وانا هتوع عنهم. وده معناته ايه؟ معناها ان البوليس شم خبر عن التمثال اللي اتسرق ده، وان احنا لينا يد فيه، فبعت المخبرين يراقبونا. تفتكر يا ده دنجل قدروا يقرروا خميس ويعرفوا منه حاجه؟ ما اظنش يا معلم. خميس ده واد مجدع، ولا يقرش على الرجاله اللي بيشتغل تبعهم. الله، امال البوليس شم خبر ان احنا لينا يد في الموضوع ازاي؟ هم دول بيهمدوا؟ تلاقيهم عملوا تحريات ودوروا على الناس اللي يعرفهم خميس، واحنا من ضمن الناس دول. وانت لما حسيت انهم قاطرينك عملت ايه؟ جريت طبعا. حمار. انا يا معلمي؟ طبعا انت يا خرنج. ما انت لما تجري منهم يتاكد لهم ان احنا لينا يد في الموضوع. لو شفت منهم حد تاني تتصرف طبيعي خالص، ولو حد سالك على اي حاجه قول ما عنديش فكره. حاضر يا معلم. قول لي الساعه كام دلوقتي؟ ما عنديش فكره. ما عندكش فكره؟ يا دي الساعه في ايدك اهي. انت مش قلت لي يا معلم لما حد يسالك تقول له ما عنديش فكره؟ انا بقول على المخبرين يا حمار، مش عليا انا. قول لي الساعه كام؟ 10 إلا 10. يا دوب، يلا بينا. على فين يا معلم؟ على بيت سعدية. الله، احنا مش متفقين معاه هنروح لها في الميعاد ده؟ يلا يا اخويا، يلا خلصنا. يلا. يا رجليا مهدود يعني. ربنا يسامحك يا هويدا يا مراتي. انت وصلت يا سبع البرومبا؟ ما لسه بدري. لا بقول لك ايه، انا مش ناقص التقطيم بتاعك ده، كفايه اللي فيا. وايه بقى هو اللي فيه؟ تعبان ومهدود ونفسي اتقطع. من ايه بقى ان شاء الله؟ من اللف والدوران من الصبح. حضرتك مصممه انك تطبخي ملوخيه، والملوخيه شحه في السوق 3 ساعات. 3 ساعات يا حبيبتي عمال الف على كعوب رجليا ان الاقي خضري واحد بيبيع ملوخيه ابدا. وبعدين؟ ولا قبلي؟ بعدين وانا راجع كده بالصدفه لقيت حزمتين ملوخيه مرمين على الرصيف جنب الحيطه. قلت الحمد لله ربنا بعت لك الملوخيه لغايه عندك. كويس. يلا هاتهم بقى علشان ايه اقوم اطبخ. تطبخي ايه بلا خيبه. ما انا لما اصلي شفتهم ودققت شويه فيهم اكتشفت يا حبيبتي انهم برسيم. برسيم؟ الله، طب وماله؟ اهو اللي لقيته. لو عايزه تطبخي برسيم اتفضلي اهو. عايزنا ناكل برسيم يا سامح؟ طب يا حبيبتي فيها ايه بس لما نجرب؟ اهو تغيير. كده انا اللي غلطانه من الاول. كان المفروض انا اللي انزل اشتري الحاجات دي مش حضرتك. صراحه بقى بالذات في دي يعني بالتحديد انت عندك حق يا حبيبتي. شراء الخضار والفاصوليا والملوخيه الحاجات دي من اختصاص الست مش الراجل. كده ذنبك على جنبك بقى يا جناب الراجل. يعني ايه؟ يعني مفيش اكل لاني قاعده من الصبح مستنيه حضرتك عشان تجيب لي الملوخيه وما طبختش حاجه. انا كنت عارف. انا عملت حساب كده ولذلك اتصرفت. اتصرفت في ايه؟ اشتريت غدا من بره. وهو فين الغدا ده؟ اهو يا حبيبتي اتفضلي. الكيس ده فيه ايه؟ فيه يا حبيبتي فضلة خيرك سندوتشات فول بالزيت. الله. تاخدي لك سندوتش؟ انا نفسي راحت للفول. يبقى بالهنا والشفا. ده طعمه حلو قوي. عمايل ايدين اخوكي ومرات اخوكي. بجد؟ انت اشتريتهم من عند ايوب وعنايات؟ طبعا، مش قرايبنا لازم ننفعهم. على فكره هما الاثنين باعتين لك معايا. السلام. لا الطرش. خميس مات؟ والحكايه دي حصلت امتى يا ست سعديه؟ النهارده في النيابه. فجأة وهو واقف قدام وكيل النيابة
وقع من طوله. طب ساكت. والسبب؟ سكتة قلبية يا معلم. صحيح الموت ملوش كبير يا معلم. الباقي في حياتك يا ست سعدية. حياتك الباقية يا معلم. على كده بقى ما لحقتيش تعرفي منه مكان التمثال. عرفت. بتقولي ايه؟ عرفتي؟ ايوه يا معلم عرفت. قبل ما يجرى اللي جراله خدته على جنب وسألته مخبي التمثال فين. ها وقال لك ايه؟ قال لي ان ادى امبارح لدنجل جنيه قديم رسم عليه خريطة للمكان اللي مخبي فيه التمثال. جنيه قديم؟ ايوه فعلا انا خدت الجنيه ده يا معلم. وديته فين الجنيه ده يا دنجل؟ صرفته يا معلم. يا نصيبتي صرفته؟ ايوه بس ما قاليش انه راسم عليه خريطه ولا حاجه من دي. وكان ساعتها وكيل النيابه في الاوضه. قام راح خميس مطلع الجنيه وقال لي خد اشتري لنفسك بيه حاجه يا دنجل. بقول لك ايه يا دنجل، حاول تفتكر انت صرفت الجنيه ده فين والا مش هيحصل لك طيب. طب سيبني قعدت عشان اقدر افكر واركز. بقول لك ركز يا دنجل، ركز على اقل من مهلك. اذا ما افتكرتش صرفت الجنيه ده فين من المستحيل تعرفوا مكان التمثال. ايوه افتكرت. ها صرفته فين؟ اديته للست اللي خدت منها سندوتشات الفول امبارح. عبرونا يا عباد الله. الفول المدمس اللي ألزم الملبس. الفول الطازة اللوز. انت يا جدع انت وهي زبون الحمد لله. اهلا سعاده البيت. عندنا جميع انواع سندوتشات الفول. سندوتش فول بزيت الزيتون 50 قرش، سندوتش فول بزيت الجمعيه 30 قرش، سندوتش فول بزيت العربيات 2 قرش. وعندنا فول بالزبدة وفول بالسمنة وفول بالزيت الحار. بس انا جاي بقى مش عايز فول. امال سعادتك عاوز ايه؟ عايز اتكلم. للاسف التليفون ما ركبش لسه، بس احنا مقدمين على الموبايل الجديد الصغير ده هيوصل قريب. بس لو ساعتك عايز تتكلم ضروري في محل جديد فاتح في اول الشارع، صاحبه ما انصحكش تروح تتكلم من عنده لانه سمج وبايخ وغتت. سعادتك مين بقى؟ انا بقى صاحب المحل الجديد اللي فاتح اول الشارع. يلا يا عناية تعالوا هنا. رايحين فين؟ يا اخي تخيل اول ما شفتك قلت قد ايه الراجل ده سمج وغتت وبايخ. يلا يا ايوب. تعالوا هنا. انا روحي بقت في مناخيري. يعني حضرتك يا سعادة البيع عاوز تتكلم معانا احنا؟ ايوه اتفضل اتكلم، كلنا اذان صاغية. بصراحه بقى وقفتكم هنا مش عجباني. ليه يا سعادة البيع بس احنا عملنا لك حاجة؟ ايوه هاطين عليا رزقي. احنا؟ ايوه انتوا الاتنين واقفين هنا. بتبيعوا ايه؟ بتبيعوا فول. انا صاحب المحل الجديد فاتح محل جديد عشان ابيع فول. كل الزباين رايحه جايه بتشتري منكم. انا بصراحه ربنا محلي وقف حاله. الله، ما هي دي مسألة أرزاق يا سعادة البيت. أرزاق؟ أيوة أرزاق بيبعتها الخلاق. الكلام ده ما ينفعنيش. أنا المحل بتاعي صرف عليه دم قلبي. وإحنا عربية الفول دي اتدينا عشان نكسب منها بالحلال. والحل؟ حل إن سعادتك بقى تغير نشاطك. أيوة سيب موضوع الفول ده خالص وشوف حاجة تانية. إيه؟ حاجة تانية زي إيه كده؟ والله إيه، شوف سعادتك دور في المنطقة، شوف شغلانة ما تكونش موجودة هنا واشتغلها. أنا أسمع والله أعلم إن المنطقة كلها ما فيهاش حنوتي. عاوزني أفتح مكتب حنوتي؟ ليه لا يا راجل، ده أنت شكلك حنوتي، وبعدين الحنوتي بيكسب قليل. شو بقى اللي هتاخده من عمل الجنازات وتوريد الندبات غير العمولة اللي هتاخدها عن كل بق صوات. بقول لكم إيه، كلمة مش هتنيها. من بكرة ما أشوفكمش في الشارع ده خالص. شوفوا لكم أي حتة وقفوا فيها بعربيتكم دي. يفتح الله يا العادي، الشارع ده فيه بيتنا وهنبيع فيه فول براحتنا وعلى عربيتنا. ايوه اذا ما كانش عاجبك روح اشرب من البحر. كده عندكم ترخيص من الحي انكم تقفوا وتبيعوا هنا؟ لا ما عندناش ترخيص. ماشي، انا هعرف ازاي امشيكوا ازاي. سلام. ما راجل غتت عشان يسترزق، هو عاوز يقطع رزقنا احنا. أعوذ بالله يا راجل غتت صحيح ما عندوش دم. سيبك منه ونشوف الزبائن في اليوم المضروب ده من اوله. كم زبون النهارده؟ مفيش حد خالص. الفول اللذيذ. قرب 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 قرب. انا مش مسؤول لو خلص الفول. قوم بينا يا فالح. اوامرك يا معلم. لسه بدري يا معلم. بدري من عمرك يا ست سعديه. يا دوب نلحق نروح لبتوع عربيه الفول اللي الافندي اشترى منهم واداهم الجنيه امبارح.
حق لو ما لقيناش الجنيه ده معاهم مش هيحصل لك طيب. وانا ذنبي ايه بس يا معلم؟ بقى في حياتك يا ست سعديه. اشوفك بكره في الجنازه يا معلم. ان شاء الله هتلاقيني جنبك وسداد في اي حاجه تطلب. خميس كان راجل مجدع، راجل بصحيح، وانا رقبتي سداده. نشوف وشك بخير. مع السلامه يا معلم. معايا يا بوز الاخص. معاك يا معلم. يا الف حسره على شبابك يا خميس. هي دي العربيه؟ هي دي العربيه اللي اشتريت منها السندوتشات امبارح. الله، امال فين الراجل والست اللي باعوا لك السندوتشات؟ اكيد روحوا، دي الساعه 11 بالليل. من فضلك يا اخ. اي خدمه. انت لا مؤاخذه ساكن في الشارع ده؟ ايوه. ما تعرفش مين اصحاب العربيه دي؟ دي بتاعت الاستاذ ايوب والست عنايات مراته. طب دول لا مؤاخذه نلاقيهم فين دلوقتي؟ اكيد في بيتهم، رابع عمار على ايدك اليمين في الشارع ده. تشكر يا اخ. العفو. مع الف سلامه. قدام يا فالح. هنروح لهم دلوقتي. الله، امال هنسيبهم يصرفوا الجنيه ويضيع علينا التمثال؟ قدامي يا اخويا، قدامي. طيب. هي دي شقتهم؟ متهيألي يا معلم. خايف نكون دخلنا شقه غلط. ممكن يا معلم. بس احنا جينا حسب الوصفه اللي خدناها. فعلا يا معلم. كل حاجه يا معلم يا معلم يا معلم. وانت حسك يا معلم لا يسمعونا نروح في داهيه. ما تخافش، واضح ان مفيش حد هنا. ده اصل نور. سيد ايوب جاد المولى. تبقى دي شقته فعلا يا معلم. مظبوط. الراجل اللي سألناه في الشارع قال ان بتاع الفول اسمه ايوب ومراته اسمها عنايات. تبقى تاهت ولقيناهم، بس المهم الجنيه اللي عليه الخريطه يكونوا ما اتصرفوش فيه. لو كانوا اتصرفوا فيه يقول على عمرهم يا رحمن يا رحيم. لكن قول لي، مش جايز الراجل ومراته يكونوا نايمين جوه؟ جايز. بالراحه ورايا عشان نشوفهم. ده مفيش حد هنا. اكيد يا معلم. انت بتدور على ايه يا معلم؟ بدور على حته صيغه ولا حاجه عليها القيمه نلطشها بالمره. انما ده باين عليهم علم وقيع قوي ده دنجل. طبعا مش بيسرحوا بعربيه فول. مش كل اللي بيسرحوا بيبقوا على الحديده يا خرنج. انا لا مؤاخذه اعرف واحده بتسرح بعربيه بطاطا ومع ذلك حالتها معسله قوي. الدهب اللي عندها يفتح محل صيغه بزي صوابعك مش زي بعضها يا معلم. بقول لك ايه يا ده دنجل، انا جعان قوي وبطني بتقرص عليا. ما تيجي ننزل ناكل لنا لقمه. ننزل فينك؟ ده احنا ما صدقنا دخلنا هنا. وناكل منين؟ هي الشقه دي لا مؤاخذه مش فيها مطبخ؟ اكيد يا معلم. خلاص تعال ندور على المطبخ وندعبس فيه على حاجه ناكلها على ما يوصلوا بسلامته. ماشي يا معلم. ورايا. وراك يا معلم. دي حله فيها فول مدمس. دي حله فيها فول نابت. ودي حله فيها فول مال. الله، ايه الحكايه يا دنجل؟ هي الناس دي ما بتاكلش الا فول ولا ايه؟
الحمد لله الحله دي ما فيهاش فول، فيها بسله عايزه تتوصل. بسله؟ وريني كده. دي بسله؟ ده فول حرات يا قفل. ما ناكل اي حاجه وخلاص يا معلم. ماشي، ازقز معايا شويه فول حراتي. يقول يا معلم. ايوه. انت جبت المفتاح اللي دخلنا بيه الشقه دي منين؟ نعم يا اخويا، ده انا معايا مفاتيح تفتح شقق البلد كلها. على كده تقدر تفتح شقتي وتدخل من ورايا؟ ومين قال لك ان انا لسه ما دخلتهاش يا قفل؟ بس ولا كلمه، لو نطقتوا بحرف واحد هنفرغ الرصاص ده في راسكم. انتوا مين؟ انتوا ازاي تخشوا شقتنا كده؟ احنا مين ودخلنا هنا ازاي مش مشكلتكم. لا عناد، مش الراجل ابو زعبوط ازرق ده اللي اشترى مننا الفول وادانا الجنيه؟ ايوه هو. ايوه الجنيه، فين الجنيه ده؟ ساعات بيمزع نفسك وداخل شقق ناس وماسك مسدس في ايدك مش خاطر جنيه. يا راجل كنت قول كنا ادينا لك بدل الجنيه 10 بدل ما انت رافع علينا المسدسات كده. وبعدين بقى دنجل فهمهم انت، انا صبري نفد. صبري نفد راح فين؟ راح الحمام؟ تعال صبري. المعلم يقصد الجنيه اللي اديتهولكم امبارح بالذات مش اي جنيه تاني. يا سلام، مش معنى يعني الجنيه بتاع امبارح بالذات. مالكيش دعوه انت. بقول ايه؟ فين الجنيه والا هخلص عليكم دلوقتي حالا. برعي، اخيرا وقعت يا برعي. هاتوه. هو في ايه يا ايوب؟ معرفش في ايه، بس البوليس انقذ الولدين دول من ايدي. انا كان فاضل لي ثانيه وهدب كل واحد في عينه. هتدب كل واحد في عينه بايه؟ بالخيار يا حبيبتي، خدي. خيار؟ انا احسن واحد ارمي خيار، انما خساره في عينيهم. كلي. قصد سيادتك ان الجنيه ده مرسوم عليه خريطه بتوضح مكان التمثال المسروق؟ برعي ودنجل اعترفوا لنا بالكلام ده لما قبضنا عليهم امبارح في بيتكم. الله، يبقى اللي شفناه على الجنيه ده يا ايوب ما كانش مجرد شخبطه. شخبطه؟ شخبطه ايه؟ ايوه يا فندم، اصل احنا لقينا لما خدنا الجنيه من دنجل لقينا مرسوم عليه شخبطه كده بالحبر الجاف. كلامكم ده بيأكد ان اعتراف برعي ودنجل مظبوط. طب انتوا مش فاكرين الجنيه ده اديتوه لمين ولا اديتوه فين؟ هنفتكر بس ازاي يا سعاده البيه؟ ما احنا طول النهار عمالين ناخد في فلوس وندي للناس فلوس من الناس الكتير اللي بتشتري مننا الفول. هو التمثال ده سعاده البيه غالي قوي للدرجه دي؟ ده تحفه اثريه نادره من اثار بلدنا ولا يمكن يتقدر بمال. يعني اللي يلاقي التمثال ده هتحلوا له بقه؟ طبعا هنرصد له مكافأة عظيمة، بس المهم ان احنا نلاقي التمثال. بتتكلمي جد يا عناد؟ طبعا بتكلم جد يا ايوب، امال بهزر؟ يعني انت عارفه الشخص اللي اديتي له الجنيه؟ طبعا عارفاه. طب ما قلتيش لمدحت بيه الظابط ليه؟ لا طبعا ما اقولوش، لان مدحت بيه الظابط لو كان عرف كان راح خد الجنيه من الشخص اللي انا اديته له وكنا طلعنا من المولد بلا حمص. ايه اللي في دماغك؟ اللي في دماغي ان احنا اللي نرجع الجنيه ونشوف الخريطه المرسومه عليه ونوصل للتمثال المسروق بمعرفتنا. طب وبعدين هنعمل ايه؟ وبعدين نوديله البوليس وناخد المكافاه العظيمه اللي وعد بيها مدحت بيه. يا بنت الايه ده، انت قروبه. انا قروبه، بس انا ما بحبش اتكلم عن نفسي كتير. طب والمكافاه دي تطلع قد ايه؟ مادام التمثال غالي عندهم قوي كده تبقى المكافاه مبلغ وقدره. يا سلام يا سلام، لو تطلع 100 او 200 الف يبقى كده حققنا حلمنا وبقينا اغنياء. قبل ما نحلم لازم نرجع الجنيه من الشخص اللي خده مني. مين الشخص ده؟ عبد السميع البقال، ما انا اصلي دفعته له لما كنت بشتري العيش اللي بنعمل بيه سندوتشات بتاعت الزباين. عبد السميع البقال؟ على الله ما يكونش صرفه. ادي يا ست كل الطلبات اللي انت طلبتيها حطيتها لك في الكيس ده اهو. حسابك كام يا عبد السميع؟ شوفي يا ست. صباح الخير يا عبد السميع. اهلا، صباح النور. حسابك كام يا عبد السميع؟ استنى يا ست، انت حساب ايه دلوقتي؟ ايه خلص، عايز حاجه؟ انا عايز جنيه. يحنن. مش جنيه شحاته، ده جنيه بتاعنا. حسابك كام يا عبد السميع؟ يا ست انت بلعب ابغاز، وحسابك كام يا عبد السميع؟ جرى يا عمنا، ما تسيبني اشوف اكل عيشي. اديني الجنيه وانا امشي. حسابك كام يا عبد السميع؟ يا ست انت مش كل الحاجات اللي في الكيس دي انت عايزاها؟ ايوه. اتكل على الله روح.
وفرته. الله، تعال يا ست انت استنى هاتي فلوس الحاجه. انا بس خليك معايا انا يا عبد سميع. انت ايه عايز تخرب لي المحل يا جدع انت؟ لا انا عايز الجنيه بتاعي يا عبد سميع. جنيه ايه ده يا رب بس؟ في زيت وشاي؟ ايوه بس مضروبين يا ابني، لا زيت ولا شاي، كله مسوس، اتكل على الله. كمان ما تطفش الزباين. ما هو اديني الجنيه بتاعه وانا امشي. جنيه يا عمنا اللي انت وجع دماغي بيه من الصبح. اللي اديتهولك عنايات مراتي اول امبارح وهي بتشتري منك العيش. افتكرته، ده كان جنيه مهربد ومتشخبط عليه ومعرفتش اصرفه. الحمد لله. بس صرفته. إلهي يصرفوك في الصرف الصحي. صرفته لمين؟ وانت مالك؟ الله يخليك عشان خاطري. صرفته لمين؟ لبهية بنت مصطفى العطار، جت النهارده اشترت مني شويه بقاله وادتني 10 جنيه، رجعت لها 2 جنيه كان من ضمنهم الجنيه بتاعكم. وساكنه فين بهية بنت مصطفى العطار؟ في شارع الترعه اللي ورانا، بيت نمره 20. إلهي ينزل عليك 20 قنبله مزيته يا رب. الجدع ده اتلعب في نافوخ النهارده ولا ايه؟ روح زينب، مش كده. الجواز ده اسمه ونصيب، محدش هيتجوز بهي غيري، والعريس اللي ابوها جايبه لها وهيشرف دلوقتي انا هستناه. وانت ناوي تعمل ايه؟ هقطعه باسناني، ما بقاش انزلهم في توة المنطقه دي كلها، المخليت العريس ده كفته، بس شرف بجلاله قدره. سعيد يا رجاله. سعيد. مش ده بيت نمرة 20 شارع الترعة؟ ايوه. عظيم. مش هنا برضه ساكنة الست الهانم بهية؟ وبتسأل ليه على بيت الست بهية؟ أصل في موضوع خاص قوي وحساس بيني وبينها. خاص قوي حساس؟ شرفت يا جميل. الله يخليك، وشكرا على المقابلة الجميلة دي. المقابلة الجميلة؟ أنت لسه شفت حاجة؟ الهنا والشفا يا باشا. ربع جنيه اهو. السلام عليكم. مع السلامة. قرب قرب، الفول الطازة، الفول الطازة. يا لهوي، إيه اللي عمل فيك كده يا أيوب؟ بهية بهية وعيون بهية. ايه الحكاية؟ كل الحكاية عيون بهية يا بهية. يا لهوتي، خبريني مالهم بيكي الضاربين؟ اتلهي على عينك، يلحقوني يا ناس. يا سعادة البيه، يا سعادة البيه، ما تعرفش المزمزيل بهية ساكنة في أنهي دور؟ دي جايه قدامك اهي. يا مزمزيل بهية، يا مزمزيل بهية. أيوة يا حبيبتي. أنا هخش على طول في الموضوع دغري من غير ما أطول عليكي في الكلام. كان فيه جنيه مرسوم عليه كده بشخفطة بالقلم الجاف، كان اداهولك عم عبد السميع البقال لما كنت بتشتري منه الحاجات. ايوه، ما انا اتخانقت مع عبد السميع بسبب الجنيه الخردة اللي كان مديهولي دوت. ووديتي يا اختي الجنيه الخردة ده فين؟ خلصت منه. خلصت منه؟ وديتيه فين يعني؟ اديته لعم جابر الكهربائي، اشتريت من عنده لمض وقمت حاطه له الجنيه في قلب فلوس اللمض. يا دي النجبه يا ربي. طب هو فين يا اختي عم جابر الكهربائي ده؟ هنا اخر الشارع على طول كده. على فكره يا حبيبتي، انت ليه مهتميه بالجنيه ده قوي؟ الجنيه اصله غالي قوي يا حبيبتي. طب قول لي، هو فين الجنيه ده؟ انا رحت حلقت عند سعيد الحلاق واديته الجنيه بصراحه. اديت لعم سعيد الحلاق الجنيه؟ هو لما مؤاخذة حضرتك ما ادهوليش ليه؟ مش الجنيه بتاعي؟ هو بتاعك ومن حقك تديهوله. طب هو فين عم سعيد الحلاق ده؟ هقول لسيادتك، حضرتك ممكن تطلعي الشارع ده يمين في شمال تلاقي المحل بتاعنا. يمين في شمال؟ ايوه فاهم. شكرا. عفوا. ايوب، ايه مالك جاي على مال ابوزك في ايه؟ لقيت الجنيه. ما انا لقيته عند بهية اللي اتضربت بسببها. بهية ايه؟ انا بهية راحت مديها للراجل الكهربائي، والكهربائي راح مديه للحلاق. حلاق؟ فين الحلاق ده؟ في الظاهر. الظهر الموضوع ده مش هيعدي على خير. انت هتنكت لي، هو ده وقته. بص بقى، انا هروح الظهر اجيب الجنيه من الراجل الحلاق، وانت بيع الفول للزباين، ماشي؟ فول مين؟ تعالي هنا رجل على رجلك. انا مجنون اسيبك تروحي الحلاق لوحدك؟ ايه يعني هيحصل لي ايه؟ مخك طاقه تقولي لي اعمل لي مزمبليه طاير رقبتك. لا اروح معاكي. يلا بينا، اقفل يلا. استني بس، ولوني ده ميعاد غدا وكان جاييني وفد سياحي. يلا. يا منى، يا منى، انت وعدتني انك هتبعت لي واحد حلاق يساعدني في شغل المحل، وواحده تيجي تكنس المحل وتنظفه. لا الحلاق وصل ولا اللي هتنظف المحل وصل. ارجوك يا منى، ارجوك، اللي انا لايص لوصه جامده قوي. طب اخويا، مع السلامه. اهلا
اهلا وسهلا، منورين المحل. انا عاوزك تحلق لي حلاقه بقى عشان انا مستعجل من فضلك. انا يا استاذ قبل منك هنا، لازم انا احلق انا الاول. من فضلك انا عندي مواعيد. انا عندي ارتباطات. وانا عندي ايد واحده مش ممكن احلق لكم بيها انتوا الاثنين مع بعض في وقت واحد. طب ما تخلصي لي الاشكال ده. ما هو لو منعم كان بعت لي الحلاق التكاوي اللي طلبته منه فما كانش بقى فيه مشكله ابدا. طب وبعدين؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. عايزين الاسطى سعيد الحلاق. انا سعيد الحلاق. وانا سعيد بمعرفتك. اهلا بيك يا فندم. اهلا وسهلا. احنا جبنا بعض احنا الاتنين مخصوص عشان نشوف حضرتك. هو انتوا ايه بقى اللي اخركم؟ اخرنا؟ خدي بقى انت المقشه دي وكنوس المحل بسرعه. ايه اكنس المحل؟ ايوه يا حبيبتي، تلحلحي اعملي لي كلمه. ايوه الراجل ده باين عليه مجنون ولا حاجه؟ اكيد. انتوا واقفين تتوشوشوا مع بعض تعملوا ايه؟ يلا عشان تحلق للزبون ده. زبون مين اللي احلق له؟ ما هو انت هتحلق للزبون ده وانا هحلق للزبون ده. يا استاذ افهمنا بس شويه. نقطينا انت يا اختي بسكاتك وشوفي شغلك وكنوس المحل احسن لك. يلا من عينيا يا استاذ، هنقطك بسكاتنا بس ما تزعلش نفسك. ايوب الراجل ده باين له عليه خنكه عباسيه خالص، اسمع كلامه وطوعه. تعالى يا استاذ يلا. ايوه خش خد الزبون ده احلق له. احلق له؟ يلا اتفضل. سعادتك عاوز ايه بالظبط؟ انا عايز احلق موضه. موضه؟ ايوه. انت فاضل لك موضه لسه؟ لا انا لسه عريس. عريس؟ ما طيب حضرتك لو قلعت النضاره دي بتشوف؟ طبعا. يعني ممكن تشوف من غيرها؟ لا. الحمد لله. وريني بقى. ايوه كده عشان بس تبقى الحلقه. ايه يا اخوان؟ الله المقاسات مش مظبوطه كده. كويس؟ كويس. كويس. يا اخي انا حلقت لزميلك من سنتين تحتمس. ياه كان زميلي في المدرسه. زميلك ادانا برضه عشان ايه؟ هنا في لا كويس كده. ماشي حلو. جميل. ماشي جميل بقى. عملوا كابوريا. قمر ساعتك النضاره؟ وريني النضاره بقى. حاضر. بس شايف الجمال؟ ما حصلش ايه؟ عملت لي كده ليه؟ بقول لك ايه، الصابون ده يفضل لحد بكره، تيجي بكره انشفه لك. يعني النهارده صابون بكره حلاقه؟ بكره حلاقه. ايه ده؟ ايه اللي انت هببته في راس الزبون ده؟ هببته ايه؟ ده انا عامل له حاجه دي مخصوص لمايكل جاكسون، ده مخصوص ليا، ده عريس. اسكت انت حلاق درجه 10. جرى ايه يا باشا؟ انت من ساعه ما دخلنا وانت واخدنا على مشامنا كده، هو في ايه؟ في ايه؟ انتوا ما بتعرفوش تشتغلوا. الله، هو مين حد قال لك ان احنا كنا جايين اساسا نشتغل عندك يا اخي؟ اشتغلوا عندي؟ مش انت اللي جاي تكنسي المحل وهو الحلاق الجديد؟ حلاق مين يابا؟ انا لا حلاق ولا عمري حلقت ولا اعرف حلاقين في حياتي، انا راجل بتاع فول. انا مجنون صحيح بتاع اللي دخلت عند واحد بتاع فول كده. عاجبك كده؟ اعمل فيكوا ايه بقى؟ ما تعملش حاجه، تدينا الجنيه وخلاص. جنيه؟ ايوه الجنيه. احنا بصراحه كده جايين عشان ناخد منك الجنيه. جنيه هي؟ انا مش فاهم اي حاجه. جنيه من بتاع زمان قوي، متشخبط عليه كده بالقلم الجاف. الشخبط عليه بالقلم الجاف؟ عليه شخبطه بالقلم الاحمر؟ ده انا اديته للزناتي. زناتي خليفه؟ زناتي خليفه؟ لا، الزناتي صاحب كشك السجاير اللي جنب محل ب 200 متر.
اصل انا بيني وبينك كنت عايز اخد منه باكو بسكوت بالشوكولاته عشان افطر بيه. يلا يا ايوب دول على الزنات غليفه. شاكرين يا استاذ سعيد واسفين للازعاج، بس اوعدك لو لقينا الجنيه هنيجي انا والهانم نحلق عندك. انت بالذات بقى لو سبتنا حلالك عندي موضه اسمها كنتالوب برفارف، هعملها لك مخصوص. يلا لما نضرب. طيروا مني الزبون، انا استبحت بقرعه مين النهارده؟ ايوه انا عارف الجنيه ده كويس قوي. هو فين؟ لسه مديلي المدام سهام، كانت عندي هنا من شويه وشربت حاجه ساقعه وادتني ورقه ب5 جنيه واديتها الباقي، وكان من ضمن الباقي الجنيه اللي حضرتك بتقول عليه ده. طب ومدام سهام دي نلاقيها فين؟ ساكنه في عمارتها طبعا. هي فين العماره دي؟ قصاد الكشك. لو مديته شويه هتلحقوها قبل ما تخش الاسانسير. يلا يا ايوب نتحرك. يلا بينا. استنى عندك. مين انتوا عايزين ايه؟ هات الجنيه. جنيه. احنا لسه هنشرح لك افتحي الشنطه قومي يا عبدو يا بواب. هي حصلت انكم تهجموا على مراتي وتحاولوا تسرقوا الشنطه بتاعتها؟ يا سعاده البيه احنا ما كناش نعرف انها مرات سعادتك. ايوه يا سعاده البيه، الراجل بتاع الكشك قال لنا الست دي هي اللي خدت الجنيه، جرينا وراها ودخلنا وراها العماره، خدنا الشنطه علشان نشوف فيها الجنيه ونشوف عليه الخريطه عشان نعرف مكان التمثال. هو ده اللي حصل بالظبط يا سعاده الباشا. عموما علشان انتوا ما تعرفوش ان هي مراتي، هو ده الشيء الوحيد اللي هيشفع لكم عن الغلطه الفظيعه اللي عملتوها. المهم انت خدت من المدام الجنيه ولا لا؟ طبعا لا، لان هي ما عندهاش فكره بموضوع الجنيه والتمثال والكلام ده كله، لاني ما بدخلهاش في شغلي. وعشان كده ايه؟ علشان كده قبل ما تخش العماره لقيت واحد شحات واقف على الباب، راحت مدياله الجنيه. يا نهار اخضر ومالوش ملامح. يبقى هنرجع ندور على الجنيه من تاني. خلاص بقى يا جماعه روقوا كده وما تزعلوش نفسكم، وسيبكم بقى من الجنيه والتمثال والحكايه اللي هدت حيلكوا دي. ده اكيد سامح. اما انا بقى جبت لكم حته بيتزايه هتاكلوا صوابعكم وراها. اوعى تكون استرخصت وجبتها صغيره. لا ده انا جبت اكبر بيتزايه في المحل ودفعت فيها مبلغ وقدره. ده حتى الراجل وهو بيحاسبني كنت هتخانق معاه. ليه بقى ان شاء الله؟ اصل هو بيديني الفلوس اداني في وسط الفكه كده جنيه مهربد وعليه شخبطه بقلم جاف. فين الجنيه ده؟ طيب يا جماعه حاضر، صبركوا عليا. وريني الجنيه يا سامح. حاضر اهو. هو يا عنايات هو. مظبوط يا ايوب هو. ازاي الكلام ده؟ انتوا مش بتقولوا ان اخر واحد خد الجنيه راجل شحات؟ يبقى ازاي بقى وصل لمحل البيتزا؟ يا حبيبتي هم شحاتين اللي بياكلوا بيتزا وكباب، ده على قلبهم قد كده. مظبوط يا ايوب، الخريطه المرسومه على الجنيه مكتوب فيها جبل المقطم. ايوه يبقى اكيد التمثال مدفون في الجبل ده. فعلا يا ايوب، اهو في مغاره مرسومه صغنطوطه قوي وجنبها بالخط الرفيع مكتوب على بعد 1.5 كيلو من مطلع الجبل. يبقى وصلنا للتمثال يا عنايات. مالك يا سامح؟ انا بصراحه مش فاهم اي حاجه من اللي انتوا بتقولوه. ايوه يا فندم، تحت امرك يا فندم، مع الف سلامه. مدحت بيه. هنينا مدحت بيه. ايه ده؟ انتوا ازاي تقتحموا علينا المكتب بالشكل ده؟ فين العسكري اللي بره؟ هو الحقيقه الراجل حاول يمنعنا بس احنا سهيناه ودخلنا. اصل احنا لقينا التمثال يا سعاده البيه. تمثال ايه؟ التمثال الاثري اللي سعادتك كان نفسك تلاقيه. الصدفه البحته يا سعاده البيه خلت الجنيه يقع في ايدينا، شفنا عليه الخريطه وعرفنا العصابه مخبيه التمثال فين. اصلهم يا بيه كانوا دافنينه جوه مغاره في جبل المقطم، احنا دخلنا المغاره فتشناها شبر شبر لحد ما لقينا التمثال مدفون في وسط الحجاره. بس احنا بقى خفنا نجيب التمثال معانا لحسن تكون في عصابه تانية متابعانا ولا حاجه وتهجم علينا وتاخد مننا التمثال. وهو فين التمثال ده؟ موجود عندنا في البيت. طبعا سيادتك كنت وعدت يعني بجائزه عظيمه جدا للي يلاقي التمثال. ها؟ ايوه بس شوف يا سعاده البيه مش مهم اللي تدفعوه، احنا مش هنتقل عليكم، يعني ان شاء الله 250,000 جنيه. يلا يا جماعه اسمعوني، التمثال اللي انتوا لقيتوه ده مش هو التمثال اللي اتسرق. ازاي؟ المجرم خميس اللي سرق التمثال ضحك على العصابه، رسم لهم على الجنيه خريطه مكان تمثال مزيف ملوش اي قيمه، والتمثال الحقيقي خباه عنده في بيته، والحمد لله احنا عملنا عليه كارثه في البيت ولقينا فعلا التمثال الحقيقي.
التمثال اللي لقيناه ده مزيف؟ بالظبط كده. وبالتالي مفيش مكافأة هتدوها لنا؟ بالظبط كده. هارد لك يا جماعه. عماد اي